اهيا ناري ما السيدة ما جوهره، جوهره صدات اخوتي، ما بقى جوهره ما بقى والو، جوهره ولات صدا، صدات اخوتي، ولات كتحط وتستف حداها في الحماق. مالك اختي مالكي، طلع نزل بوكريشه ماشي شي حاجة. ناري اخوتي وعلى لايفاتها اللي ولات كتحط، عين اخوتي كتغمز وعين كتحلف، عين كتحلف في بوكريشه وعين كتغمز فيه، زعما الا مشيتي جيتي هاد الليلة عرفتي شنو راه الشكاية المخيره غتحط. سيري يا الزغبي، سيري يا كحل عفطه عندها غليله. ناري مالها مالها خوتي، خرجت على السطر. مال السيدة ده كله غا بوكريشه البيطالي اللي غير جالس دار حاله في العيالات. ناري كان شي موظف سامي بيني وبينكم كيتوشي شي 2 المليون د الفرانك وشي سيارة فاخره، هذا غا كيسعى في اليوتيوب وعليه لها جوج وما جوج د العيالات، وحده عرفتي شنو، وحده عرفتي كتصبغ راسها بالصفر والاخرى كتصبغو بالكحل. يا الزغبي وين جهة ترد ليها راسك. ناري الزعوريه الكحوليه، ناري ناري. خرج هو في ال live كيعك شارع ويوارع، كان غير الشكا، انا غنشكي بك انت غتشكي بيا، انت انا غنشكي بك. هذا الشكوى بكم الله تعالى، الباري تعالى الشكوى بكم ليه. صراحة كنا كنتسناو خروج بوكريشه انه غادي يتوب لله ويقابل صلاته وعبادته ويبعد على لا خوتي. عا زند غا ما زند السيد دور به جوج قادات، وحده من اليمين وحده على اليسار كيتناتفوا. انا بانت ليا جوهره وكان بوكريشه يمشي عندها غا نهار غتسكت، غتسكت اختي وغتلبد. لا خوتي ما حدو ما مشاش، وهي شنو راخيه علينا حماقها. خوتي واش عرفتوا شنو واقع ولا ما عرفتوش؟ تقعدوا لبعضياتهم بالمعقول، شكايات تتقاطع. ولكن سعاد مالها جوهره مغربية مالها، انا غنقول لكم مالها وشنو اللي خرج هاد الخرجات الغير موفقة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته المتابعين ديالي العزاز، فيديو جديد نهار جديد كيف العادة. كنتمنى نلقاكم في اتم الصحة والعافية والرزق ان شاء الله. ما تنساوش ليا اللايكات la vidéo، تعليقكم، بارطاجكم، اشتراكاتكم اللي عاد كيشوف القناة ديالي لاول مرة. والله يرحم لكم الوالدين ويفتح بيبان الخير في وجهكم ووجهنا كذلك. اخوتي ندوزو لتفاصيل الموضوع. كيف قلت لكم اخوتي يعني كيترادوا بيناتهم بوكريشه وجوهره، كيترادوا خوتي بحال التعارج. هي عرفتي شنو كتقول، كتعطي ما عندها وهو كيقول لها واخا انا غادي نجاوبك ولكن بالمرصاد. كطلع ليا المشاهدة حيت انا عاد خرجت، انا غادي نجاوبك وما غاديش. ما كيخافوش واخا جمعيات، واخا دايرين بهم شكايات، واخا انهم يعني ما كيمثلوش الاسرة المغربية كما ينبغي. المهم هما الادسنس وربي كبير. فجوهره بان عربونها الوقت، كل وقت له اذان. تعقلوا على السبوع ديال بنتها اللي قالت لك دارت لها نمشبك ونمشربك ونمحرتك، واخا البنت ما كتهضرش معاها مشات وقفات لها عيك ويك حلي لي الباب الشمس ضراتني في راسي نطلع لك المشبك. عاوتاني بنتها قال له منين ديك الغصين من ديك الشجرة، قالت لها عيك ويك حتى انا هنا غنسخف والله لا داك المشبك لا طلع عندي للدار. ايوا وشبكت يا خوتي وش خدت شخايده، المشبك بقى غير كيدوب في الزناقي ورجع بحالاتو لدارو. جوهره ما صوراتش بقى فيها الحال. اليوم فاش خرج بوكريشه واخا ما مشاش عندها، المهم طالعاها عليهم طلقاها تسرح. قالت ليه انت عندك حلاوة في الدار، ايوا فسروا نتوما حلاوة شنو هي، شنو يا اختي la cire ولا شنو حلاوة، ما فهمناش. قالت لي عندك خائنات الوطن في الدار، ياك انت ما كنتيش خائنات الوطن ملي كنتي دايرة مع بنتك قضية قدها قداش ضد الاصول. وكي قال هو بوكريشه صراحة الله هو خرج، انا بان ليا يعني كيقول بان القضاء نصفني وان القضاء خرجوا براءه من قضية زين المحارم. يعني صراحة الله من القضاء كيقول كلمته لا كلمة فوق كلمة القضاء، يعني راه ان السيد خرج براءه راه يعني براءه. فاليوم جوهره ما تسلكات لهاش، ما تسرطاتش ليها. يعني كانت كيف ما قال بوكريشه في ال live ديال البارح كيقول كدير ما فوق ساعة باش تغرقو باش ما يبقاش مع السريعة. مع العلم اخوتي ان هاد السريعة غا جالسة بالقله، طعناها قتلها خوتي، دايرها في الرحى. تعرفوا الرحى ديال الطحين القديمة ديال جداواتنا اللي كيحطوا فيها الشعير. والزراع، وكي بشوية كدورها المراة، كتكون المراة مرزنه ومحنيه حنانيها وجالسه كطحن هكاك. عرفتي داكشي اللي دايرة لها البقه كتعطي كطحنها غير بالمهل. فقالت ليها والله لا بقيتي ليه مرا الا ما طلقكش غير يبعد مني انا. فحطاتو بين نارين. هو صراحة الله بوكريشه كيموت على السريعة، ودارت ليها خوتي عرفتي شنو جمعات ليه زعما حبت وحب وتبن، ودارت لمصلحتها ماشي دارت ليه. هو لقى الدار فين يتبرع وفين يفركل وفين يدوش وفين يحط الجراد ديالو هادي، يعني قال بعد ان راه خليت مادام لقيتها دايرة علاش ترجع، ماشي دايرة ليه هو. هكا يكونوا العيالات صراحة الله. فكانت جوهره كتسناه انه يعطيها حقها زعما ويجي حتى هي عندها ويشوفها. منين عطاها خوتي الرباط عرفتي شنو الهيو ما دارش لا حتى لعندها، عرفتي ناضت نوضه شيطانية. قالت كيفاش هاد السيد انا مازال على الذمة ديالو هو ما مسوقش ليا. فصراحة الله انا كتبان لي السريعة متحكمه عرفتي شنو كتهضر معاها بدون طريقه مباشرة ب l'indirect، يعني الا جا لعندك غير يحرق ورقته معايا انا ما يبقاش ليا راجل، ما يبقاش معايا، ومتحكمه فيه صراحة الله. ولكن نقولوا نعياو ما نهضروا ان السريعة زعما وقفات مع وقفه رجل واحد، تمرمدات وصراحة راكم الخبار في راسكم بلا ما نبقاو نعاودوا في الماضي. فاليوم جوهره بدات اخوتي حمقاتها البقه، حمقاتها داك المعاملة اللي كدير مع بوكريشه اللي خطا عليا الزوج ديالي كيتقضى ليا، عاد كنحس عرفتي بالقيمة ديال الزوج ديالي ما نخصش بالتريال. يعني كضرب لينا البقه عصفورين بحجره، زعما انا راه ما غنجبدش الريالات من هنا للفوق، الراجل هو اللي قوامونا على النساء، انا غنجمع فلوسي في خاطري. فاليوم كتعيا ما تقبح له الصورة، كتقبح لها الصورة في عيني، كتقول له خائنة الوطن، راه موجودين العيالات سير تزوج راه يا اختي انتي مالك، هو باغي السيدة وانتي مال، سير تزوج. شنو يجي يرجع عندك عاوتاني ديري له شي شكاية تغرقيه فيها، هادي راه منع منها صراحة الله. تحية للقضاء المغربي صراحة اللي ما كيبغيش الظلم، خرج براءه. كتقول لي زعما راه كتفتي عليه سير تزوج شي وحده، هادي خائنة للوطن صراحة الله. دارت فيها البقه خوتي ما دارت صراحة الله. ولا لاحظتوا معايا تيتيمه حتى هي صراحة الله، تيتيمه دايرة ما عليها، جالسة مبرعه واكله شاربه، دارت قناة و جالسة كتصور في البقه يمينا وشمالا. ما عرفوش متفقين اخوتي على هذاك التصوير، يعني دائما كتصور لينا البقه كيف الكرداسه براسها عريان صراحة الله، ولا يحركون ساكنا. المهم باقي غندير فيديو على هاد تيتيمه حتى هي اللي دارت قناة، هي مازال اخوتي كتقرا. وصراحة الله بان ليا بوكريشه باغي يتاجر حتى بهاد البنت الصغيرة، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. المهم اخوتي جوهره تلف لها الريزو مع بوكريشه صراحة الله. انا بان ليا الحماق هو هذا، بوكريشه خصو يدير زيارة للسعاد قبل ما تنفجر، قبل ما تزيد تحماق وتمشي لينا ل 36 صراحة الله. خوتي هادشي ما بقاش كيعجب. حتى لهنا كينتهي la vidéo ديالي، كنتمنى تشاهدوا للاخر والى فيديو قادم باذن الله تعالى.